كما كنعرفوا ان في الواقع قليل اولا نادرا شي بنت تعنب على شي دري وتبقى لاصقه فيه، واخا يكون كيعجبها كتبقى غير حاضيه. ولكن الانمي كسر هاد القاعدة وخلى الدريات يتعنبوا على الدراري ويبهدلوا راسهم، وكتلقى واحد راسو كيركب حتى هو قال لك جامع الحريم ديالو. معكم كاغامي ياسين، صانع محتوى انمي بالدارجة المغربيه. هذا اول فيديو ليا في اليوتيوب، نتمنى يعجبكم وما تنسوناش من الاشياء الزوينه، like، commentaire. نبداو الفيديو ديالنا. اجمل دريه في ون بيس بو هانكوك، جميع صفات الجمال فيها، واللي زاد من الهيبة ديالها انها ما كتسوق حتى والو وحاسه براسها، اللي دوا معاه كيتحجر. ولكن جا لوفي خربق لها الاعدادات. نهار كان بغى يمشي فحالو من امازون ليلي، هانكوك جاتها السخفه وطاحت فيه، ولات ليلو نهار كتحلم به ونهار كتلاقى معاه كيولي فمها بحال العسل وكتخيل راسها مزوجه به. ولكن لوفي داير بحال الفريق وكاع ما مسوق لها، بغى ياكل غير اللحم. الشخصية الاخرى اللي معانا المدلوله ساكورا. يا بعدي مني العار العار. لا لا، ما بغيتش. وعلى جهد عندها من صغرها وهي طايحة في ساسكي وحالفه تاتي، هو ديما عاطيها مشي. وتخيل معايا كتبقى تحشي الهضرة ناروتو وتسب فيه وتسلخو. نهار هرب عليها ساسكي بقات كتسعى في ناروتو باش يردو ليها، ونهار شافتو تكرفس باش يرجعو ما قدرش، بقات كتعوج عليه وقالت ليه كنبغيك غير باش يحبس. ساعة عاق بها. شوف ليك الزين وتباتا هيناتا، واخا كانت طايحة في ناروتو بقات حابسها في خاطرها حتى الوقت المناسب فاش بغات تعتق ناروتو من بين وهي تعترف. واحد المدلوله اخرى فين تبان قدامها ساكورا، اماني ميسا. لابا ياغامي لايت تستغل الغباء ديالها، حرفيا ممكن دير لي اي حاجة كيطلبها منها. مسكينه شحال كانت كتسنى غير امتى تتلاقى معاه، وضحات بنص عمرها، في الاخر تضرب لها كلشي في الزيرو. عانيه والله الثانية تنتي دايرة بحال شنو ولا كاع ما كتزكي. واحد بلاك لوفر تا هو علام مع اسطى والدريات اللي دايرين به، عامي موزا نويل، وديك الدريه اللي كانت خدامه في واحد المطعم سميتها وقيله ريبيكا، زيدك الهبيله تاع سالي. واللي غريب هو اسطى سبحان الله ما ردش البال حتى وحده من هادو. ترى واخا يزيد لي المؤلف 10 الدريات اخرين ما غيشوف شي وحده من غير ختنا ليلي. الدريه لابسه مستورة وزوينه وما كيدور بها حد، على غيلقى بحالها. واحد المخزه اخرى حتى هي دايرة راسها هانكوك ديال الجوميا شارلوت، ما كتحملش الرجالة، غير كتشوف فيها من كيجيها الماء في الركابي كتولي غير كتمتم. واحد الدريه من واحد الانمي حتى هي راه واحد الغباء فيها ما يمكنش، اكلخ انسان على وجه الارض، ديما لاصقه في البطل وبغات تزوج به، وديما كيخلي ضربوها، وماشي غير هو كلشي مسح فيها الارض. زيد كانت المبهدله حتى هي تابعه البطل وكتزعم عليه حتى من حوايجو كتصيرهم ليه، وبالاخص ليبو عزيز عليها تحطو في راسها وتبقى تشم فيه. وكاين عاوتاني ال niveau ديال تسماك الودنين بحال اوريهيمي واليزابيث. شتي كاع هاد الدريات العنابات اللي ذكرتهم حتى وحده ما غتوصل niveau كاع سايونو مع امانو. اللي تفرجوا في الانمي غيفهموني. هكا نكون وصلنا لنهاية هاد الفيديو، نتمنى يكون عجبكم ولو شوية.